السلام عليكم حبيباتي متتبعات قناتي صناعة ومطبخ فاطمة البدراوي. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب العالمين. نتلاقاو شوية حبيباتي في هذا الفيديو، نتكلم معكم شوية كيف العادة. اخوات اللي كيبغيوني ما نغبرش، هانا هانا هنا والله الا نتوما اللي كتعطيوني واحد الطاقة باش نعاود نتواصل معكم، باش نبقى فاتحة هذه القناة غير مرة او لا والو. شكرا حبيباتي. في هذا الفيديو ان شاء الله نشارك معكم تحضير ديال اللي كنحضر وجبة عشاء او وجبة غذاء. كيف كتشوفوا تشهيت البصاره، يا سلام. البصاره اللي حنا المغاربة بزاف كنديروها غير في فصل البرد وفصل الشتاء، هي لا على طول السنة. علاش لا؟ حنا بزاف محرومين من القطاني ومن الفوائد ديالها، كنتسناو حتى تجي البرد والشتاء، والله يرحمنا البرد والشتاء ولات قليله الشتيوه، حنا نستافدوا منها على طول السنة. هنا كي كتشوفوا عندي الفول رقيق، اختاريت رقيق، نصيحة مني رقيق احسن من الغليظ بزاف. غسلته وفزكته صراحة شوية حيت ما عنديش كوكوس، غنطيبو في هاد الكويميله. كتجي البصاره ديالو زويونه بزاف. من نهار جربته انا مابقيتش كندير هذاك الكبير، شوية الحجم ديالو كبير وكيجي باسل الصراحة، كيجي بيسل كيتعطل في الطياب. هذا روعه الصراحة، هذا الفول روعه. عندي فلفله حارة ضروري، واحد 3 ديال التومات على حسب الكمية اللي عندكم، التتبيله، الملحة، الابزار. الابزار غنديرها شوية حيت في الاخر غنبغي ندير هريسه او شي حاجة. الزنجبيل، شوية ديال التحميره، غندير شوية كثيرة باش تغير لي اللون، ما كنبغيش داك اللون الفول اللي يجي هكاك ابيض. الكركم الا ما عندكمش مشكل في اللون ديروا شوية ديال الكركم لانه مزيان حتى هو للصحة. انا ما غنديروش، ما بغيتش ديك الصفوريه ديالو. هنا الماء طيب باش دغيا الطنجره تغلي، ما نديروش الماء بارد مادام نطيب غير في الطنجره. الماء طيب صافي غنبللها ونغطيها، نقص ندير عافية متوسطه ونخليه يطيب على خاطريته. هو كيطيب دغيا الصراحة وكيجي زويون. انا غندير واحد طرطيه ولا واحد المقيله هكايا، نقطع البصله هكايا طرونش كي كتشوفوا. البنات شكرا بزاف لكم حبيباتي على التعاليق ديالكم الزوينين، شكرا بزاف على ديك القلوبه، شكرا على كل شيء اللي خطيكم. نتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم، وانا كنتكلم معكم عادي، ما كاين لا زواق لا نفاق لا حتى شي حاجة. كيف كتسمعوني كنهضر عادي كيف انا دايرة في حياتي، ما عنديش ماشي بالضبط لا راه كندير فيديوهات اللي غيسمعهم شي حد زعما خصني ندير شوية ديال التصنع، لا انا طبيعية ونبقى طبيعية ان شاء الله. بالنسبة للمقيله كيف كتشوفوا بصيله مع الفلفلات، درت شي شوية ديال الفلفله حمراء وخضراء، حكيت واحد الرويز ديال الثومه اللي هو كيجي زويون، قزبر ومعدنوس مقطع. صافي غندير شوية ديال التوابل، الملحة، الابزار، تحميره. لا عندنا ضروري الطبخ المغربي فيه تحميره، انا كنبغي داك اللون مغلوق، ما كنبغيش ديك البيوديه. صافي وغنحطها تشحر مزيان حتى تدبل البصيله، شوية زيت العادية راه معروفة. رجع كيف شنو قلت لكم حبيبات، كنت كندوي معكم على شكرا لكم زعما كيف قلت لكم التواصل معكم الصراحة كيريحني، والتواصل من القلب عادي كيف ما انا دايرة في حياتي اليومية مع الناس اللي كيعرفوني راه ما عارفيني، ما نزيد ما نقص عليكم. هنا الطنجره راه كطيب كيف شفتوا، صافي غنخلي عليها العافية منقوصه شوية حتى تشرب هذاك البلول ديالها، يطيب الفول. بقى واحد الكمية ديال الماء قليله باش غنطحنها. صافي هاد الطنجره هاد المقيله غنقص عليها ونخلي هذيك البصيله تشحر مع التوابل. من بعد راه درت ليها واحد شوية الماء بعد ما تشحرت، ضروري باش طيب البصيله مزيان، لان هاد البصله دابا سبحان الله ولات هي عاصية. كانت شحال هادي البصله غير كتقطعيها صافي دغيا كتدبل. انا عندي صدر ديال الدجاج، كيف كنشارك معكم بزاف الفيديوهات، هذا صدر الدجاج اللي كنكونوا دايرينه في مرقه او رفيسه او كسكسو. المهم كيتكالو فخيضات وجنيوحات. الصدر سبحان الله كيبقى لينا حنا ديما الصدر هكاك واقف، تنشدو نقية ونديرو في هكايا في مقيلات، في عطا الله فاش يدار، في الروز، في les pâtes، في المهم حنا معروف علينا سبحان الله الدجاجة كناخذوا ليها الفخاد اللي كتقول واحد الوالدة ديالي الله يذكرها بالخير، كنقول لها كلشي كيبقى الفخاد، بغينا فخيد بغينا فخاد، تقول لنا واش ذبحنا رتيله راه غير الدجاجة عندها جوج الفخوض. صافي خطيت عليه شوية غير داك الصدر على ما شرب التوابل وتشحر شوية معاهم. صراحة يا سلام على روائح طالعه من هاد البوطه، كان لي ريحه المقيله مع ريحه البصاره، يا سلام شهيتكم. الطبخ الصراحة باش يجي زوين خاص تبغي، خاص ملي تبغي ديري واحد الحاجة تكوني انت باغاها هي فاش كتصدق، اما الا كنتي غير كتأدي الواجب كدوز وصافي. انا ندير هاد الزليفه ندير فيها هاد البيض، كيف شفتوا طاحت لي قشرة حيدتها، حتى البيض تا هو ولا على سبه، ولات قشرته راشيه اكثر منا، غير كتقيسو كيتقطع بلا ما تصنت. انا عندي قز معدنوس بوحديتو مقطع هكايا، شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار. المعدنوس باش يبقى طري كيجي معدنوس خضر يا سلام. في الاشياء اللي ما فاش كيطيب بزاف كتمشي ليه الجهد ديالو والفوائد، ديما ديروه في الاخر فوق شي حاجة هكايا مقطع وخليوه. هنا مع البيض راه ما غيطيبش مزيان دغيا، البيض راه معروف كيطيب. تبغى نسقي بهاد المقيله هكايا. الا عندكم فرماج حمر سوا tranches قطعوا ديروه ولا محكوك. انا هنا صراحة تقاد ليا كلشي، ما عندي لا محكوك ولا كيجي معلك، كتجي المقيله معلكه بقطع ديال الفرماج ولا هكا واحد الحكة تكون مزيانه يا سلام. هنا غادي نزينو بقطع ديال الزيتون كحل، تزيين ومذاق. هاد الزيتون الكحل بنين، ولكن هاد المقطع الا كثرتو منه كيجي مر ماشي بحال الخضر. انا درت قطع خفيفة غطيت عليها دغيا شوية على ما رجع ليها الصهد وطاب البيض. هنا غندير رشه مزيانه ديال الكمون. الكمون ما خصوش يطيب حتى الاخر باش كتبقى الفوائد ديالو وريحته، وزويته بلديه من الفوق هكا يا سلام. هنا طافية المقله صافي، غادا نغطيها غير عليها باش يسخن هاد الزيت والكمون. كندورها باش يوصل ليها مزيان. غندير واحد قطعه الوسط باش تدخل ديك الزويته مع الكمون يا سلام. الريحة اللي طالعه في هذا البخار راكم عرفتوا. حنا الطنجره الفول حتى هي طابت كيف شفتوا ونشفات. كي قلت لكم هذا الفول الصغير صراحة زوين بزاف. حيدت هاد الفليفله غنضيف معاها دابا الملحة الكمون والزيت البلدية، زيت زيتون. ما كنديرش كمون الزيت في الاول باش تبقى الفائدة ديالو، ماشي يدوز زيت تحرق مع العافية. صافي غنخلط كلشي باش نطحن ديك الكمون تطحن مزيان معاها. الهدف من هذا الفيديو هو التواصل معكم حبيباتي، لان كلشي كيطيب وكل طريقته في الطياب، غير التواصل باش ما نغبرش عليكم. نتمنى لكم الخير والتيسير، وشكرا عاوتاني من جديد. شكرا حبيباتي بزاف على اخواتي ما كيخليوش ليا تعاليق في الفيديو، كيدخلوا عندي المواقع اخرى. شكرا لكم حتى نتوما، كاين اللي ما كيبغيش يعلق في الفيديو، كاين اللي ما المهم شكرا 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 من القلب الى القلب. الناس اللي كيبغيوني، حتى الناس اللي كان شي حد ما كيبغينيش حتى هو شكرا ليه حيت ما كيبغينيش. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله، الله يعطيك كل واحد على قد نيته. انا من طبيعتي كنبغي البصاره شوية هكا خاطره، صافي غنقدمها في هاد الزليفه كبيرة شوية، يعني ما بلاش من دوك الزليفات الصغار وداك. نعاود ندير واحد الرشه هكا ديال الكمون، شوية في السودانية راجلي ودخل دابا تدعقت وليت غير كنزرب. الهريسه طاحت لي من الجنب، مازال غادي نزيد لان انا وياه بجوج كنبغيو الحار. صافي نقدمها دابا ان شاء الله. كيف شفتوا هكا في زليفه كبيرة بلا ما يحتاج كل واحد زلافتو. المقيله كيف شفتوا الصراحة وجبة خفيفة ظريفة صحية خفيفة على المعدة. J'en ai marre من دوك المراقي يوميا وداكشي المطبوخ بزاف، وانا الا بقيت كنتناول هاداكشي ديما صراحة كتمرض لي المعدة، كنبغي نبعد. دابا غناخذ هاد الزليفه ديال البصاره، يا سلام واحد الراحة. مقيله كي كتشوفوا كنتناولوها هكا بالفرشيط. انا مشيت معاها كنجي غنضوق قدامكم كنمشي. البصاره يا سلام خاطره كيف كتشوفوا، هزوا معاها هكا تخليطه ديال الزيت والكمون والحار، يا سلام الناس اللي كيبغيو الحار. هذا هو حبيباتي. شكرا لكم وسمحوا لي، ونتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة حبيباتي، نتلاقاو، سلامه.